شايفك عم تطلب ايدي للزواج. وانا بكامل قواي العقليه والعاطفيه. البنات بيحبوكي وانت كمان بتحبيهم. وانا بصراحه متفائل كثير فيكي. وانت اللي بتقرري اذا كان هذا الزواج بيسعدك ولا لا. فكرت منيح باللي عم تقوله؟ فكرت وقلبت وقمت وحطيت. وانا انسان بالغ عاقل راشد. ولارا؟ شبهها لارا؟ لارا انسب لك كزوجة مني. قصدي شغلكن مع بعض، تطلعوا سوا وبترجعوا سوا. مو لازم حبها انا بالاول؟ بعدين مين قال لك انه هي انسب لي منك؟ يعني اذا تزوجنا انا وياها وطلعنا وفتنا مثل ما فضلتي، مين بده يدير باله على البنات؟ وانت بدك ياني زوجة بس مشان اعتني لك فيهم؟ معقولة انت؟ مروان، انت بتعرف انه لارا بتحبك؟ بعرف انه لارا بتحبني، وانا حكيت معها بصراحة، وفهمتها انه هي بالنسبة إلي مجرد زميلة عزيزة وبس. كيف كان ردها؟ تضايقت كثير، بعدين سلمت. لارا ما سلمت ولساتها بتحبك. بدل ما تكوني مربية للأولاد بتكوني زوجة وأم إلهم. أهلين لارا. صباح الخير. صباح النور، تفضلي. تفضلي. فعلا حابة أقعد لأني حاسة إنه القعدة كتير رومانسية. يحرم علي إذا تطلع معك مرة ثانية يا عابد، أصلا أنت واحد متهور. هلا لأني بحبك صرت متهور. لك يا حبيبتي قديش هلا أنت مبسوطة لأنه وصلتي على الشط بأمان. إيه، وجوات البحر موت من الخوف، معلش. لك يا حبيبتي شهر عسل بدون خوف ما حلو، ما حلو. إيه، شو بتخبرونا؟ والله الحمد لله، عم نفكر نطلع نتغدى بستنفور. عم تفكروا لحالكم كمان؟ عم نفكر عنا وعنكم. وهي القهوة لمين عملتها أنا؟ شايف المناظر ما أحلاها؟ تاخد العقل. لسه في محلات أحلى من هيك بكتير. خدنا عليها عمو. تكرم عيونك عمو. ليش مو مبسوطة؟ بكفي إنه أنتم مبسوطين. بدونك؟ كأنك عشقانة، ما في داعي تنكري. تعي تعي نبعد عنهم شوي. لارا، قديش صرنا زملاء؟ يعني حلك تشكي لي همك، حلك تقولي لي إذا في شي مضايقك. شايفني مهمومة ما؟ أنت مالك مهمومة؟ أنت عم تعذبي. لا، هو مو عذاب، بس حيرة أحيانا وشوية أرق يمكن تعب. هذا هو العذاب بعينه. اسأليني إلي. لارا، أنت بتحبي مروان صح؟ مروان ما بيحبني صح؟ لارا، في شغلة أنت ما بتعرفيها إلا إذا مروان قال لك إياها. مروان مو حاكي لي ولا شيء. أنا رح أقول لك إياها، بس بتوعديني تضلها بيني وبينك. يعني ما تقولي له لمروان. بوعدك. زمان أول ما تعرفنا عليكي أنا ومروان لفت نظرنا إنك بنت حلوة وذكية وشخصيتك قوية. قلنا أكيد إنه في حدا فينا رح يحبك ويزعل التاني. خفنا هذا الحب يأثر على صداقتنا.
تعاهدنا يومها انه ما حدا فينا يحبك حتى ما نخسر بعض، تعهدتوا علي؟ حتى تضل صداقتنا قوية. الهدف كان نبيل. نبيل يا زهير. لارا لارا مروان، إذا سمحت شوي. لارا معلش زهير، أنت عملت اللي عليك. شوفي يا عمو، شو بها طنط لارا؟ ما فيها شي حبيبتي، ما فيها شي، متضايقة شوي. افتح. وأنا يا مروان ما حسبتوا حسابي؟ ما فكرتوا إني إلي حق كون طرف بالموضوع؟ لك هيك بتتفقوا علي ولا كأني موجودة؟ بعدين فرض أنا حبيت شي واحد بيناتكم، لك ما لي حق أعرف على شو اتفقتوا؟ طولي بالك. نحن تجاوزناك بالاتفاق مشان مشاعرك اولا ومشان مشاعرنا ثانيا، يعني لصالحنا نحن ثلاثه. لصالحك ولصالحه بس. انتوا اثنين انانيين وما بتحبوا غير بعض، لك مشان تتفقوا علي بتتركوني ولا كأني بني آدمة. هذا الحكي مو صح، لانك بتعرفي قديش انا بعزك وقديش زهير بعزك. بعدين هذا الاتفاق مولدا يعني ما له اي اهميه، واكبر دليل انه صار لنا 5 سنين ما صار اي مناغصات. 5 سنين؟ 5 سنين يا مروان؟ ايشو هالمعزية؟ في شغله تذكرت لحظه. زهير، ليش ناديت له؟ انت ما قلت لها انه نحن حلينا الاتفاق؟ ما خلتني كفي حكي، دغري اجت لعندك وصارت تخانق. كمان حلتوا بعض من الاتفاق بدون ما تخبروني؟ إيه ما كنت باول اتفاق لتكوني باخرته؟ وبعد ما حلتوا بعض من الاتفاق بقينا مثل ما نحن. ما فهمت. فهمها زهير. تعال هون، انت اللي بدك تفهمني. لارا، سبق وفهمتك انا وانت صعب نكون زوجين. ها؟ انت والست سمر مو صعب. هذا الحكي بتعرفيه وقايل لك اياه قبل ما نتعرف على سمر. لا ما بعرفه. لارا الله يخليكي فهميني. ما بدي افهم منك شيء، خلاص انت مو بدك ايانا نكون زملاء عمل وبس. انا هذا اللي بدي اياه هلا. بدون زعل؟ وبعدين معكم يعني بدكم تنبسطوا غصبا عنكم. ها ما في تروح تسهر لحالك؟ لك يا حبيبتي والله لو بإيدي ما بتركك لحظة وحدة لحالي. ايه بإيدك لكن بإيد غيرك؟ بإيد رفقاتي هن اللي عازميني. بعدين معقولة خليكي تسهري مع 10 شباب على طاولة وحدة؟ طيب نحن بنسهر على طاولة لحالنا وهن بيسهروا على طاولة قريبة منا. أيوة، مشان حتى أصير أنا مثل القرد رايح جاي من طاولتك لطاولتهم ومن طاولتهم لطاولتك. أساسا لو فيهم ذوق كانوا عزموني معك مو عزموك لحالك. لك يا حبيبتي عم قل لك هدول شباب عزابية، لك لا أنت بتقبلي يعزموكي ولا أنا بقبل. والله بخاف ابقى لحالي عابد. لك إيه معقولة تخافي والناس حولك وحواليكي؟ خلاص حبيبتي أنت بتطلعي بتسهري برا لحتى تنعسي، بعدين بتفوتي بتنامي. طيب معك مفتاح تاني؟ ايه اليوم الظهر اخذت من صاحب الشاليه نسخة تانية. بس شوفي حبيبتي لما بتقفلي الباب من جوا بتشيلي المفتاحة والا بتنيميني برا، انا بعرف انه نومك تقيل. وبدك تطول؟ والله ما بعرف، إثارة شباب وانت بتعرفيها. بس اطمني حبيبتي ما رح طول. بس لا تشرب. يعني انت ما بتعرفي انه انا ما بشرب؟ والله إذا رفقاتك بيشربوا إلا ما تجاملهم وتشرب معهم كاس. لك حبيبتي أنا عم قل لك ما تطيق ريحة المشروب، كيف بدي أشرب؟ إيه أنا سيجارة ما بقدر أحطها بتمي. طمني حبيبتي وحياتك ماني طايق أتركك لحظة واحدة لحالك، بس بتعرفي خايف إذا ما رحت يقولوا عني مو رجال. لا دخيلك كله ولا يقولوا عنك مو رجال. ها شفتي شلون؟ بخاطرك حبيبتي. مع السلامة حبيبي.
مساء الخير يا جيراننا. اهلا وسهلا، اهلا تفضلوا. شكرا. لك يا روح عابد، يا قلب عابد، بتجيب لي معك بقلاوة؟ لك يا ريت سكتي كنت غنيتي. حبيبي لا تتأخر علي، الله يوفقك. ليش انا بدي اتاخر؟ ما رح اتاخر، ما رح اتاخر، لك ما رح اتاخر. الله معك. بتضلك سهرانة معنا لحتى يرجع. بس عابد ممكن يتأخر شوي. يا ستي تأخر شو رنا، تفضلي. مساء الخير. اهلا وسهلا، اهلا مرحبا، تفضلي. اهلا وسهلا. تفضلي. سمر، نعم. عاملين لنا فنجان قهوة لو سمحتي. أمرك. ليش واقفة الحالة؟ حتى ما أزعج حدا. قصدك حتى ما تزعجي لارا. سمر نسيها.
واوعك تتضايقي من اي شيء عملته لحد هلا. انا مالي متضايقه بلا، حاسس فيكي. يا مروان لارا بتحبك. وانا بحبك الك. فيك تحددي موعد الخطبه؟ طبعا اذا كنتي موافقه. حلوين كتير ذهباتك. حلوين؟ هدول اللي جاب لي اياهم عابد بالعرس. كلهم؟ ايه كلهم. اذا استحليتي شي قطعه خديها. ما بيزعل جوزك؟ رولا يلا حبيبتي صارت الساعة 12. وإذا نحن باللاذقية مو بالشام. مشان هيك سامحتك بساعتين، بس أكثر من هيك لا. يلا معلش خليها معها شوي. لا عمو بكفي، فوتي نامي يلا. الله يخليك عمو، خليني شوي مع سلام. لا حبيبتي البنت الحلوه بتنام بكير. خلص بكره الصبح انا وياكي بننزل على البحر وبنلعب سوا. وعد؟ إيه طبعا وعد. لكن تصبح على خير. انت بخير. شرفي، وأنا حفوت نام معكم. وانا كمان يا جماعه تصبحوا على خير. زمان نفسي خليكي سهرانه معنا شوي. والله اللي بيسهر معكم ما بينعس ابدا. طيب خليكي باكي طول جوزك ليجي. هلا بيرجع ما حيطول، بس مثل ما اتفقنا طولكم بكره الصبح عنا. ان شاء الله. ان شاء الله. تصبحوا على خير. انت بخير، الله معك. مع السلامه. سعيدة. مع السلامه. تصبحي على خير. سلامة. وانا كمان تصبحوا على خير. من هلا بدك تنامي؟ احسن لي واحسن لغيري. شو اللي عملته اليوم؟ لا تحط الحق علي. ايوه هلا كل حياتنا مع لارا بدها تصير نكد بنكد، معقول تقلي على اتفاقنا؟ حتى ريحها نفسيا، البنت بتحبك كثير، لازم تعرف انه ما في امل منك. ايه بتقوم بتقلي انه احنا اتفقنا انه ما نحبك؟ ما تركت لي مجال، دغري نطت لعندك. اقسم بالله العظيم اني زعلان عليها، بس شو طالع بايدي؟ ولا يهمك ولا يهمك. خلص انت هلا نويت على سمر؟ ايه نويت ان شاء الله، بس ناطر لتوافق. كمان لسه ما وافقت؟ كمان هي يا زهير زعلانه على لارا. لاحظت هالشي. اسمع زهير، انت اللي فجرت الموقف وانت اللي لازم تصلحه. كيف يعني؟ يعني بتفهمها انه هي مثل اختي واعز. وفهمها كمان انك بدك تخطب سمر؟ لا اصحى، ما بتحكي ولا كلمه لتتاكد انه نسيتني. خيو في مثل بيقول كل واحد بيقلع شوكه بايده، انا ما دخلني. لك دخيلك. مجاريح يا اهل الهوى، مجاريح مجاريح صرنا بحبك، مجاريح مجاريح يا اهل الهوى، مجاريح مجاريح صرنا بحبك، مجاريح مجاريح لبعت لك عاد نحطم، مجاريح مرسالي ويا الريح.
ينصلك مدة غايب مجاريح قلبي عفراقك دايب مجاريح ينصلك مدة غايب مجاريح قلبي عفراقك دايب مجاريح ارجع يغلى الحبايب مجاريح قلبي وروحي مجاريح ومجاريح يا اهل الهوى مجاريح ومجاريح كنا بحبك مجاريح ولك لك الله على صوتي ما احلاه يخزي العين ومجاريح يا اهل الهوى مجاريح ومجاريح كنا بحبك مجاريح ومجاريح لكتب لك عاجن حطير ومجاريح يا حبيبي هنينا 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 شرطة
شو اللي صار؟ جريمة بقصد السرقة. إيه بس ذبح. سارقين كل الذهب اللي معها، حتى الحلقة اللي بقدناها. مروان، نحن لازم نتولى التحقيق بهذه القضية. هي من اختصاص جنائي اللي هون. يا أخي وإذا الضحية كان سهران عنا ليلة امبارح، والجريمة صارت بالشاليه اللي بجنبنا، يعني نحن حنكون أقرب لأي مجرم من أي حدا تاني. ماشي، احكي مع العقيد فواز خليه يكلفنا فيها. هذا اللي تحت أظافرها دم ويمكن أنسجة. دم وأنسجة من لحم القاتل، هذا نتيجة مقاومته له. أكيد. على الأغلب هابشته بوشه أو برقبته. هذا بيعني إنه المجرم حامل إدانته برقبته أو بوشه. المهم نعرف بالتحليل مين صاحب الدم والأنسجة. محمد، حاضر سيدي. بتجيبوا كل المشتبه فيهم وكل اللي لهم فيش كل المطلوبين من المنطقة. بسرعة. حاضر سيدي. اتركنا لحالنا لو سمحت. نحن مقدرين وضعك منيح سيد عابد، وإذا بيهمك أمر المرحومة لازم تركز معنا منيح. تركيز؟ قالوا تركيز، قالوا تركيز بعد ما راحوا الغوالي. لأنه اللي راحوا غوالي لازم تتعاون معنا. وأنا حاضر. مروان، نحن لازم نتصل بأهل المغدورة. سيد عابد، فيك تعطينا عنوانهم بالشام؟ ليش ما يقتلوها؟ مو حرام؟ لكن مو حرام. كم يوم صار العروس؟ أكيد جوزها عابد هنا. جوزها ولا أهلها؟ يا ريتني ما شفتها. سيد عابد، لاحظت على حدا كان عم بيراقبكم؟ أو قالت لك المرحومة عن شي حدا كان عم بيراقبها؟ ليش لحتى يراقبوها؟ لأنها كانت حاطة ذهب كتير على صدرها وعلى إيديها.
والله قلت لها كثير لا تحط الذهب كله اللي عندك، لا تفتح عليك العين. يعني سبق وحذرتها. ولاني خايف عليها من السرقه، كنت خايف عليها من العين. بس شو بدي اعمل باهلها؟ بحبوا الذهب كثير، يعني اذا بتحملوا طن ذهب بياخذوه. وهي الله يرحمها كان طال على امها، بتحب تشكشك حالها بالذهب حتى وهي نايمه. الطبيب الشرعي خمن انه الوفاة حدثت بين الساعة 2 والساعة 5 من صباح هذا اليوم. بهذا الوقت وين كنت؟ كنت سهران انا ورفقاتي من الساعه 10 لوش الصبح. وين؟ ملهى من ملاهي البلد. طيب كم واحد كنتوا؟ 7. طبعا كلكم ضليتوا من اول السهرة لاخرها. طبعا. يعني ما في حدا ترك السهرة راح عمل شيء؟ لا. شو عرفك طالما انت كنت سكران؟ انا ما كنت سكران يعني. بس المرحومة قالت لنا انك ما بتشرب، يعني شو اللي خلاك تشرب بهديك الليلة بالذات؟ مزبوط انا ما بشرب، بس رفقاتي ضغطوا علي لحتى اشرب باعتباري عريس جديد، وانا ما قدرت. قمت شربت حتى ما يفكروني خايف من مرتي. يعني معقول تترك مرتك لحالها وهي عروس جديده وتروح تسهر لوش الصباح؟ هلا انتوا ليش عم تحققوا معي؟ روحوا حققوا مع القاتل. مو لازم نعرف مين القاتل حتى نحقق معه؟ معناتها انتوا عم تشكوا فيني؟ لا، نحن ما عم نشك فيك، هي اسئله ضروريه. على العموم ريح وهدي. هلا اعطينا اسماء رفقاتك، اسماء وعناوين وارقام تليفوناتهم. تفضل. الله يرحمه. طول بالك. هدول الشباب بيجيبوهم كلهم من بيوتهم. المسا بالكثير لازم يكونوا بالقسم. تحرك. هلا انت عن جد شاكك بعابد؟ الزوج عادة بهيك نوع من الجرائم بيكون أول المشبوهين. ولا نسيت؟ ما نسيت، بس كمان الجريمه بدافع السرقه، يعني معقول يعطيها الذهبات ويرجع ياخذهم منها؟ السرقة ممكن تكون ستار، يعني القتل ما له علاقة بالسرقة. لا ماني معك انا بنوب. يعني ممكن يكون عابد بده يتخلص من مرته، قام بعت واحد من رفقاته وقتلها. معقول واحد يقتل مرته وماله متزوجين 5 أيام يا جماعة؟ بقضايا الإجرام لازم نفترض أسوأ الأمور، ولا أنتم مو معي؟ انا شخصيا ماني معك. على العموم وقت اللي بيوصلوا أهل المغدورة رح ياخذ التحقيق مجرى آخر. ليش امتى رح يصلوا؟ ما بعرف، بيكونوا هلا طلعوا من الشام. الله يعين اهله. الله يعينهم، فعلا الله يعينهم. يا جماعة امبارح كانت بيناتنا هيك عم تطير مثل الفراشة. لا ضحكت عم ترم بأداني. الله يرحمها. انت هيك شايف؟ ايه. طيب احترم سيدي. دخل سمير. حاضر سيدي. انت بتحقق معه. ماشي. شرف. أنا اتغلصت عليكي ما لاحظت هيك شيء. بلا. اللي صار لحد هلا بالنسبة إلي طبيعي وما أخذته بأي معنى. يمكن لأني بحبك. ما بتحبيه لمروان؟ لا، بس هو بحبك. ما قال لي ولا سألته. سمر بدون ما يقول لك، بدون ما تسأليه، شغلة واضحة مثل عين الشمس. لا أنا صدقيني. مصدقتك، أنا مصدقتك، بس الصورة هيك، هي المعادلة هيك. أنت بنت حلوة وفهمانة، والبنات كثير حبوكي، فليش لحتى أنت ومروان ما تحبوا بعض وترتبطوا؟ يعني شو المانع؟ ما في مانع غير إني وافق إذا طلب مني فكرة الزواج. ليش لحتى ما توافقي؟ لأنه المعادلة عندي غير عندك. إيه بس أنت تركتي لبهاء. تركي لبهاء ما له علاقة بزواجي من غيره. بتعرفي سمر، موت سلام وهي بزهوة شبابها خلاني أحس إنه الدنيا فاضية، الدنيا ما فيها ولا شيء. صرت خايفة غمض عيوني بأي لحظة وما عود فتحه. سلامة عمرك. لذلك حسيت إنه ليش لحتى أعيش حياتي كلياتها نكد وحزن وزعل. حسيت كمان إني غلطت كتير،
لما حبيت مروان بدون ما يعرف. حسيت انه هو ما له ذنب اذا حبك او حب اي وحده ثانيه وارتبط فيها. لارا خلص سما، لا تحكي ولا شيء، بس بدي اياك تصدقيني من كل قلبي، اذا ارتبطتي انت ومروان رح اكون كثير سعيده. عن جد سما. بس الواحد يرجع لمحله. هيك لك. طيب يعطيك العافيه. شكرا. والله العظيم شيء بيجنن. وصل ابو شادي سيدي. مين؟ ابو شادي. طيب صرف الشباب كلها دخل ابو شادي. هذا شيء. شو رايك بالموضوع؟ لسه بكير على ايه، طول بالك. حاسس حالي ضايع. خلينا ناخذها واحده واحده. هلا هن 10. شرف عم طبعا. اهلا وسهلا عم. اهلا وسهلا. شرف. أهلا. وانتي صدقتيها للارا؟ طبعا صدقتها. فاذا وين المشكله؟ أنو مشكلة؟ طالما عمو مروان طلب ايدك ولارا موافقه. مو لازم أنا وافق بالأول؟ لك بذمتك اذا درتي الدنيا كلياتها حتلاقي مثل عمو مروان. ما بتعرفي. الله يوفقك ماما. ماما؟ طبعا اذا وافقتي لعمو مروان ما حنادي لك الا ماما. ليش هيك عم تطلعوا فيني؟ قلت لي رفقاتك كلهم اللي كانوا سهرانين معك ضلوا معك لاخر السهره؟ الله وكيلك ما كذبت عليك بحرف. طيب وشادي مرجان؟ شادي مرجان؟ هلا تذكرت. على اساس ثاني يوم الصبح كان عنده شغل. قام ترك السهره ومشي. ليش ما قلت هذا الشيء من الاول؟ ليش قلت انه ما حدا من رفقاتك ترك السهره؟ نسيت. الله وكيلك نسيت، يعني السكران ما بينسى. وقت اللي مشي قديش كانت الساعه؟ ما بعرف، بس اكيد مشي قبل اخر السهره. طيب ليش رفقاتك ما بيعرفوا هذا الشيء؟ يعني ليش خبرك انت بالذات والبقيه لا؟ ما بعرف، بلكي لانه كان قاعد جنبي، بلكي لانه العزيمه على شرفي انا، شو بيعرفني؟ برايك هذا الكلام مقنع؟ هلا مقنع ولا مو مقنع؟ هو كان سكران مثلنا. طيب ما قال لك شو كان عنده شغل؟ لا ما قال لي، روح سألوا اهله. ابوه كان هون قبل شوي، قال فاقوا الصبح ما لقوه، ما حدا بيعرف وينه. اذا ابوه ما بيعرف وينه انا بدي اعرف وينه. عابد لا تعيط، اسمع، احتمال كبير يكون شادي هو اللي قتل مرتك. كيف؟ انا بقول لك كيف. شادي رفيقك حضران عرسك، شايف مرتك شو لابسه ذهب، انت بالملهى سهران، هي لحالها بالشاليه، بيجي بيقتلها بياخذ الذهبات وبيمشي. شادي؟ رفقاتك كلهم شهدوا انه واحد زعوري، حتى ابوه تبرى منه من تصرفاته. مستحيل مستحيل. شاد رفيقي وحبيبي وصديقي، مستحيل يقتل مرتي مشان يسرقها. احتمال تكون انت بعته ليقتلها. لا شو عم تحكي انت؟ لا تضوج، اصلا اخفائك معلومه انه ترك السهره بالنصها هي لحالها بدينك. لك شو انت عم تمزح ولا عم تحكي جد؟ عريس صار له متزوج 4 ايام، بيترك مرته لحالها لوش الصبح. يا ترى هذا الشيء ما بيكون فيه من وراه نية؟ بتحب ذكرك شو كنت عم تقول للمرحومه وقت اللي كنتوا جايين انتوا اثنين على البحر؟ لك يا سلام يا حبيبتي، انا وياك عرسان جدل، يعني لازم نضل مع بعضنا على طول، يعني حتى لو بروح على الهفا لازم تكوني معي ما تضلي لحالك. بس هذا حكي اي واحد بيحكيه مع مرته. شو بدك الا لك؟ ما بطيقك؟ خليكي لحالك، حلي عني. ما في رجال بالعالم الا بيكذب على مرته. شادي وين يا عبد؟ ما بعرف. خليك ما بتعرف، بس بدك تضلك عنا لحتى تعرف.
السلام عليكم. وعليكم السلام. نقيب مروان الامن الجنائي وزملائي. السلام عليكم. بيك حالكم. حياتك الباقي. لا عليكم ان شاء الله. انا اخو المرحوم سالم. السيد حسام صهيب. امر لكم، تفضلوا. يلا حبيباتي على النوم. يلا حبيبي. يا رب. يلا هاتي بوسه. سيد سامي، من المفروض الوالد والوالدة يكونوا يجوا معك، ما هيك؟ الحقيقة ما قدرت أخبرهم. ما قدرت أقول لهم إنه بنتكم ماتت. بس خبرتهم انك طالع على القضية. قلت لهم إنه زوج سلام صايب قريب تقيل، ورايح أنا وحسام نطمن عليه. سيد سامي، في عنا كم سؤال وأرجو إنك ما تتضايق. مرحومة سلام اتزوجت برغبتها ولا غصب عنها؟ طبعا برغبتها، وما حدا ضغط عليها. يعني تزوجت عابد عن حب؟ لا، مو عن حب، لأنه عابد ما بيعرفها من أول ولا هي بتعرفه. بعد الزيارة الأولى خطبوها أهله، وإجا هو وشافته فارتاحت له وقبلت تنخطب. وقديش استمرت خطبتهم؟ 10 أيام. بعدين كتب الكتاب. بعد ما كتب الكتاب 15 يوم اتجوزوا وسافروا على اللاذقية. يعني زواج سلام من عابد تم أقل من شهر. طيب وليش هالسرعة؟ عابد كان مستعجل وسلام ما كان عنده مانع، وهذا اللي صار. طيب خلال فترة الخطبة وكتب الكتاب اختلفوا شيء؟ على حد علمي لا، بس إذا بعد ما أجوا على اللاذقية اختلفوا ما بعرف. كمان على حد علمنا كانوا متفاهمين مبسوطين. يعني عدم المؤاخذة، انتوا ليش عم تسألوا عن علاقة المرحومة بزوجها طالما المجرم قتلها مشان صيغتها؟ لأنه لسه ما تأكدنا أنها انقتلت بسبب السرقة. لكان بسبب شو؟ طيب سيد سامي، قبل المرحومة ما تتجوز كان حدا يكرهها أو يتمنى لها الموت؟ أبدا، أختي كانت طيوبة وكل الناس تحبها. طيب قبل ما تتزوج كانت على علاقة مع حدا؟ شلون؟ يعني قصدي كان حدا يحبها وناوي يتجوزها وتقدم وانتوا رفضتوه؟